بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن
يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن